جابونا المعلة، هلا بيهم هلا هلا. هاشو هاشو ابوي، هاشو على السريع، يلا ابوي. هاي شنو هاي الهوسه هاي؟ فاتحين كاوليه لو بيت دجاج هذا؟ انا عند والدي، والدي هذا الكلب ابن الكلب. تعال ولك، تعال تعال، دبسز روح ارقص ببيت اهلك، شن على ابوك لا ابغى اهلك، طلع. والله شلاق معدل، وصلنا للمريخ. من هو الوالدين؟ خلنا نفجر هذا الجيتار على السريع، تكيت منه. والله لن النسوان معدلات، خلنا نزحف الزحف ما صاير. اي والله قد كذبن النسوان، تسمعنا ونصدقهن، خلن على الجرح تيزاب، قول الله يسامحن. اقول كم خويا بندخل كم من قفص، رحم الله والديه، قلنا اللي على السريع. إيه منك خويا منك. استعلامات، خلنا نتناول من الزرف والله. حق ابوي حقه ماخذ راحته على السريع، دجاج وترتيبات، بس لقيته خلنا نقبط روحي على السريع، حسبالي يصير جهاهل صغيرون. يلا اخوي مشينا هسه تمام، هسه نلبدنا لبده من هاي الزينه. يلا صارت الشغله تمام. هاي شنو هاي؟ فرغ مقمط صغيرون؟ اكيد لاجئ سياسي هذا، خله فيه بالله. وبعد like بعد دايس okay. لك ها صدق هديه اجانا، خلنا قمطه بالله واجيبه واربيه. تعال بالله. ايه عمي رحم الله والديك، لاجين. ايش رايك اسميك محقان؟ خوش اسم هذا المحقان. تعرف هذا الاسم محقان لاسم جدي الله يرحمه، وراح اسميك عليه. ايه والله عمي بحاقين. انا علمك اول تدريب عسكري، اسمعني محقان، تاخذ العصا مالتك وتهاجم الكلب. شوف هاي العصا بدك دائما خليها جوا ايدك للحمايه، تدري الكلاب هوايه هالايام تنطلق قبل لا الكلب وترفع ذيله وتنطلق. طبعا ترجع تشيك والبوكس وبعدين تجيب المكرافه مالتك مال الزباله وتكنسه وتفرغها بالدرام وتحط الغلق، لازم تحط الغلق. شلونك يابا، شلون صرت هسه؟ وهذا التمام. محقان محقان وين صرت محقان؟ هذا جاني، روحي الله وياك، روحي جاني. كان انت هنا شو تسوي؟ تلعب لبيله؟ تعال جاي دربك وانت جديد علينا. هسه التدريب الثاني لازم العصا. اي والله خلنا نعلمك هاي طقة الاصبع. لك قديمه هاي ما طقة الاصبع، قديمه كلش، انت منين جبتها هاي؟ منين دربت عليها؟ وهذا الكلب جاك ثاني مره. ايه هذا لك قديمه هاي السالفه مال الكلاب. ولك طقت شوف العصا وتخلص روحك منه. شوف ويا هسه تعال لك بحقال اسولف وياك. هذا شماله هذا الفرخ هذا صاير. هلا هلا ابويا هلا، عشو عشو. محقان محقان وين انت ابويا؟ وليدي محقان تعال محقان. اجانا الابدي الابدي على السريع بالشربة يلا. محقان اسم الله اسم الله عليك، كانت نايم ما ادري فيك نايم محقان، اسفين. هذا والله نايم خطيه تعبان. هلا عشو عشو، هلا ابويا هلا. ها يمكن سمعت انا رقص حجي ردح. كانت شنو تلعبون لبيده؟ شنو الفيلم محقان؟ انت شنو نايم قاعد تحلم؟ فهمني؟ خلينا نروح بالله. ها هلا هلا. لا الشغله داتشه. هلا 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 ابوي. كضتكم. احترقوا. يلا اختي بالسنه بالسنه، تعالوا بوسات. يلا تعاي انت الكبيره، انت خشمك كبير وانت جسمك كبير. اي والله جسمك كبير من النعال، تبوس بالنسوان الوادم تايهه هي. لا والله ما ادري، بس احنا الزواحف نبوس اي شيء. تعال خلنا نفحص لك هسه جهاز كشف الكذب مالتك هذا، شوف الديك هذا شني وهاي شني. اي والله خوش سالفه فينا. لك هذا صيد طلع زاحف اصلي يموت على الدجاج، هذا شلون بي؟ طلع مو مقمط.